اهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات Glory of Ancient Egypt. رحلتنا النهاردة هتكون لمنطقة وادي الملوك، المكان اللي اتدفن فيه ملوك الدولة الحديثة. مكان جمع بين العقيدة والفن والسياسة وأحداث كتير حصلت في نهاية عصر الدولة الحديثة. وادي الملوك هو المصدر الأساسي حاليا لمعرفة فكر المصريين القدماء. المقابر الملكية هناك بتحتوي على مساحة ضخمة من الفكر الديني والتصور الخاص بالعالم الآخر واللي كان بيحصل فيه، كل ده بشكل مرتب ومتتابع، وكل سلسلة متصلة ببعضها بنسميها كتاب ديني، زي كتاب الإمدوات، كتاب البوابات، كتاب الكهوف، كتاب البقرة السماوية، كتاب الخروج في النهار اللي هو كتاب الموتى، بالإضافة لرسوم وأعمال فنية غاية في الجمال. وعشان يتم تأمين المقابر دي كان بيتم إخفاء المدخل أو بيتم تعيين حراسات خاصة من قبائل الميدجاي النوبية اللي كانت بتدين بالولاء لمصر. هنتكلم النهاردة عن المقبرة الأشهر في وادي الملوك، مقبرة الملك الشاب توت عنخ آمون. خليكم معانا. سنة 1917 حصل اللورد الإنجليزي كارنرفين على تصريح بالتنقيب في وادي الملوك، واتفق مع الإنجليزي هوارد كارتر للتنقيب هناك لحد سنة 1922. كان ساعتها كارنرفين وكارتر عندهم الثقة الكاملة انهم هيلاقوا مقبرة كاملة، على الرغم من ان كارتر فضل 6 مواسم يدور هناك، رفع فيهم حوالي 200,000 طن من رمال الوادي عشان يلاقي اي حاجة وما لقاش، لحد ما بدأ يستسلم للكلام اللي قاله بلزوني وديفيز ان وادي الملوك طلع كل اللي فيه. اللورد كارنرفين بدأ ييأس وكمان، وقرب يوقف تمويل كارتر، ودي الفرصة الأخيرة ليه انه يلاقي حاجة تستاهل التعب. الزمان شتاء سنة 1922، وخلال عمليات البحث عن مقابر في وادي الملوك وتعب العمال في رفع الرديم، بيمر طفل اسمه حسين عبد الرسول من ناحية مقبرة رمسيس السادس، واللي كان شغال سقة مع بعثة كارتر. وفجأة حسين عبد الرسول يتكعبل في حاجة زي درجة سلم منحوتة في الأرض. طبعا كارتر أدرك بسرعة إنه ممكن يكون مدخل، فيؤمر كل العمال بوقف العمل في الموقع، ويبدأ التركيز على موقع السلم اللي لقوها بالصدفة. وعلى فكرة، الصدفة مش أول مرة تكون هي بطل القصة في اكتشاف مقبرة. كتير جدا من الآثار في مصر اتلاقت عن طريق الصدفة، زي مقابر كوم الشقافة اللي تم اكتشافها بعد ما حمار معدي وقع في بير هناك، وخبيئة الدير البحري اللي بنعتبرها الاكتشاف الأعظم على الإطلاق خلال القرن ال19 في مصر ولحد دلوقتي. اكتشاف الخبيئة دي كان بالصدفة على يد إخوة من عيلة عبد الرسول. المهم نرجع تاني لهوارد كارتر. كارتر لما بدأ أعمال الحفاير هناك لقى سلم مكون من 15 درجة بتؤدي لممر نهايته مسدودة وعليها ختم، فعرف إنها غالبا هتكون مقبرة كاملة. ولما عمل فتحة في الحيط عشان يشوف اللي ورا إيه، فجأة زي ما يكون اتكهرب. كارتر لقى اللي عمره ما شاف زيه. أخيرا هوارد كارتر قدر يلاقي مقبرة بكامل محتوياتها، قوارب خشبية، أقواس وسهام، أساور وقلادات غاية في الجمال. ده طبعا جنب حاجات نادرة اما تلاقيها في مقبرة، زي السرير بتاع الرحلات اللي كان بيتفتح ويتقفل، المروحة المصنوعة من ريش النعام، العكاكيز اللي كان بيتسند عليها الملك في حياته. كل الحاجات دي كانت موجودة في الغرفة الأمامية في المقبرة، وكان عدد محتوياتها حسب سجلات كارتر 171 قطعة. مقبرة الملك توت عنخ آمون عموما تحسها كده شقة، أوضتين وصالة، مقبرة صغيرة جدا ما ينفعش تكون لملك. حتى النقوش بتاعة المقبرة مفيش غير غرفة الدفن هي اللي فيها رسوم دينية، زي ما تقول كده الشغل بتاع الملك ده اتكروت. وبسبب ده طلعت نظريات كتير، وكل عالم برأي. في اللي قال ان المقبرة اتعملت عشان الشخص اللي هيحكم بعد الملك توت، وان مقبرة الملك توت ما كانتش لسه خلصت عشان كده حطوه في مقبرة كبديل. وفي رأي تاني بيقول ان دي مقبرة نفرتيتي المفقودة. وكلام كتير طلع عن وجود غرفة سرية في المقبرة نفسها وغيرها من النظريات. لكن في كل الأحوال محتويات المقبرة تخص الملك توت عنخ آمون، وحتى رسوم غرفة الدفن بتؤكد ان الملك توت عنخ آمون مات فجأة في سن صغير،
واتعملت له جنازة وطقوس دفن بإشراف من آي نفسه. محتويات المقبرة كانت متوزعة ما بين الغرفة الأمامية وغرفتين تخزين، لكن الكنوز اللي فيهم ما كانتش مترتبة ومتكومة فوق بعضها بشكل عشوائي، وده ينقلك لفكرة إن الملك اتوفى في سن صغير فما كانش فيه وقت لتحضير أي حاجة. أما عن غرفة الدفن فكانت هي كمان مسدودة بحيطة، وده بيؤكد إن محدش دخلها، يعني غالبا فيها مومياء الملك صاحب الكنوز دي، وده شيء مهم جدا من الناحية التاريخية. وبالمناسبة هي المومياء الوحيدة اللي موجودة في مقبرتها حتى الآن ما راحتش أي متحف. لما كارتر قام بفتح جزء في الحيطة دي عشان يشوف فيه ايه، افتكر انه بيبص على حيطة ذهب موجودة جوه، وده قبل ما يدرك انها مقصورة الملك الذهبية اللي مقفولة بختم الملك. الملك توت عنخ آمون كان مدفون في 3 مقاصير من الخشب المذهب، كل واحدة موجودة جوه التانية، وجوه المقصورة التالتة بنلاقي التابوت الحجري للملك. خلاص كده؟ لا استنى، جوه التابوت ده بنلاقي 3 توابيت جوه بعض، 2 منهم خشب مذهب، اما التابوت الاصغر فمصنوع بالكامل من الذهب والاحجار الكريمة. وجوه التابوت ده بنلاقي مومياء الملك اللي بيغطيها اكاليل من الورد وعليها قلادات واساور وتمائم من الذهب والاحجار الكريمة. كمان القناع الجنائزي اللي بيصور شكل الملك في حياته عشان الروح لما ترجع للجسد تقدر تتعرف عليه بسهولة. القناع اللي يعتبر در التاج المتحف المصري في التحرير. وزي ما قلنا فما فيش مناظر موجودة غير في غرفة الدفن، مناظر تحس انها حية بسبب الوانها واللي كأنها لسه معمولة امبارح. الاشخاص اللي في المناظر متصورين بالطول الطبيعي، مرة تلاقي توت عنخ آمون ما بين حتحور وأنوبيس على حيط المدخل، وعلى اليمين تلاقي منظر جنازة الملك. وفي وشك هتلاقي 3 مناظر. المنظر الأول ناحية اليمين بتلاقي آي الملك اللي هيحكم بعده لابس لبس الكهنة وبيعمل طقس فتح الفم للملك اللي متصور في شكل أوزوريس. المنظر اللي في النص بتلاقي فيه توت عنخ آمون واقف قصاد المعبودة نوت سيدة السماء. أما المنظر الثالث فبتلاقي المعبود أوزوريس بيستقبل الملك نفسه، وعلى يمين الملك بنلاقي الكا أو القرين بتاع الملك نفسه. وعلى الحيطة اللي على الشمال بتلاقي منظر بتصور الساعة الأولى من كتاب الإيميدوات، وتقدر تتعرف على يعني إيه إيميدوات من اللينك اللي تحت في الديسكريبشن. والنقطة المهمة جدا في المناظر دي هو إن الفنان المصري كان المفروض يلون سقف الغرفة باللون الأزرق على اعتبار إنها السما يعني، لكن بدل من كده قام رسم علامة بت اللي معناها السما فوق كل المناظر، وده معناه إنه على قد ما كان العمال عايزين يخلصوا المقبرة في أسرع وقت إلا إنهم ما سابوش أي تفصيل. الملك توت عنخ آمون هو واحد من أشهر ملوك مصر بالرغم من سنه الصغير وإنجازاته القليلة جدا مقارنة بملوك تانيين زي رمسيس الثاني وتحتمس الثالث. والسبب في ده طبعا هو مقبرته اللي اتلاقت كاملة، أكتر من 5000 قطعة أثرية. كارتر قعد يوثق فيهم 10 سنين بحالهم، والقطعة دي هتعرض كلها لأول مرة في المتحف المصري الكبير بميدان الرماية. تقدر تقول كده ان لولا ان العمال اللي بنوا مقبرة رمسيس السادس رموا الرديم بتاعها على مدخل مقبرة الملك توت عنخ آمون كان زمانها مسروقة هي كمان زي باقي مقابر وادي الملوك. تخيلوا كده ملك اكبر في الاهمية من الملك توت، مقبرته لو اتلاقت كاملة كانت زمانها عاملة ازاي. لكن مش ده السبب الوحيد لشهرة الملك توت عنخ آمون. اكتشاف مقبرة الملك فتح الباب قدام خرافة لعنة الفراعنة بعد وفاة اللورد كارنرفين، واللي بالمناسبة مات قبل ما يشوف المقتنيات كلها. قالوا ان ناموسة كانت جوه المقبرة قرصته فمات، ومن ساعتها وخرافة لعنة الفراعنة بتترسخ في عقول الناس اكتر واكتر. ما تنسوش تشتركوا في القناة لو انتوا على اليوتيوب، وتعملوا لايك وشير لو انتوا على الفيسبوك.